الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد دائما أبدا أبدا. لك الحمد أن هديتنا، لك الحمد أن خلقتنا، لك الحمد أن أقمتنا بين يديك يا الله. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا ودعاءنا. اللهم أعطنا أجر قيام ليلة القدر. اللهم بلغنا ليلة القدر. اللهم اجعلنا ممن ينالون خيرها وبركتها ونورها ورزقها. اللهم اجعلنا ممن قبلت صيامه وقيامه، وغفرت له زلاته وآثامه، وأمنت عنه الروع يوم القيامة، وحرمت على النار جسده وعظامه. سبحانك سبحانك ما أرحمك بنا، ما أرحمك بنا يا الله، ما أحلمك علينا يا الله، ما أحنك علينا يا الله. ما خلقتنا لتعذبنا، ما خلقتنا لتعذبنا، ولكن خلقتنا لترحمنا. هذا الظن بك يا الله، هذا الظن بك يا الله. الظن فيك جميل يا الله. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عمن سواك، وبفضلك عمن سواك، وبفضلك عمن سواك. أنت القوي ونحن الضعفاء، أنت الغني ونحن الفقراء، أنت العزيز